مش صعب انه يترتب، بس اقصد ما هواش بيبقى بسهوله انك تصدر وتاخد اي عمله وبعدين تشتغل، مختلف شويه. هل الاجراءات اللي اخذتها روسيا، يعني بعيدا عن هذه الزياره، الاجراءات الاقتصاديه اللي اخذتها روسيا لمجابهه العقوبات الاقتصاديه، هل ممكن ان تقف امام هذه العقوبات او تحد من تاثيرها؟ شوف حضرتك، اي بلد في الدنيا لما كنا نقول الكلام ده في بعض الاوقات كنت الناس تستغرب بقى. قوه اقتصادك هي قوتك. العمليه مش كلام. بمعنى ايه؟ بمعنى عندك اقتصاد قوي انت قوي. اقتصاد مش قوة عسكرية. اقتصاد، لو عندك اقتصاد قوي هيبقى عندك اقوى جيش. وانك هتشتري احسن سلاح. حتى اذا ما صنعتوش هتشتري. الاقتصاد هو كل حاجة، والعالم كله ده الصراعات اللي حضرتك شايفها دي صراعات اقتصادية. النهاية هي صراعات اقتصادية. الدول لها علاقات بعضها ببعض، الدول عايزة تنتج وتصدر عشان تاخد فلوس، تحسن من مستوى معيشة اولادها وبلادها. ولذلك في النهاية هو كل اقتصاد. إذا أنت عندك فكر اقتصادي ورؤية اقتصادية سليمة تبقى أحسن واحد. ما عندكش فكر اقتصادي ورؤية ولا تقدر حتى تعمل جيش. هو الجيش ده ببلاش؟ الجيش ده أغلى حاجة. عايز أحدث سلاح، وعايزه على طول جديد، وعايز قطع غيار، وعايز تعمل له مصانع، وعايز تدي فلوس للجيش، تدي فلوس للبوليس. ده بيتكلف. يعني أنا مثلا من الحاجات اللي مضايقاني شوية الفترة الأخرانية بيتعبوا البوليس في مصر الإرهابيين. فمكافحة الإرهاب ومكافحة العدوان عايز فلوس. فالاقتصاد في النهاية هو كل حاجة. عندك رؤية ثاقبة للمستقبل ازاي هتدير عمليتك الاقتصادية، هتبقى دولة قوية، هتبقى عملتك قوية، وعملتك هتبقى مطلوبة. يعني في النهاية الرؤية الاقتصادية والقدرة على العمل والإنتاج هي كل حاجة. وإيجاد هذه الرؤية وإيجاد هذه الاستراتيجية الاقتصادية سهل إيجادها؟ بالنسبة لمصر؟ يعني بالنسبة لأي دولة تسعى للنمو الاقتصادي. مثلا مصر أنا أؤكد لحضرتك إن مصر مليانة خبراء، مليانة خبراء، وناس عندها رؤية اقتصادية واضحة، وناس بتحب بلدها. احنا بنحب بلدنا، احنا شعب بيحب بلدنا، احنا مش مهاجرين. فعندنا طبعا القدرة اللي احنا نعمل كده. احنا أنهكنا لسنوات طويلة، لكن احنا اقتصاد غني على أعلى درجة من التنوع. ما فيش حاجة في مصر باش تعملها. انت عندك أحلى جو في الدنيا، عندك 365 يوم في السنة من أجمل ما يمكن. تطلع في الشمال، تنزل تحت، تروح الشرق، تروح الغرب، بلد جميل. عندك طاقة شمسية، أتمنى ان احنا نبتدي على مشروعات الطاقة الشمسية، لان انت برضه عندك طاقة شمسية حسب ما انا قريت في بعض الدراسات تقدر تغطي اوروبا كلها وافريقيا لو استثمرت فيها، مش بس الطاقة النووية. انت عندك كل حاجة، بس محتاج تحط رؤية سليمة، وده اللي احنا مستنيينه في المؤتمر الاقتصادي، واللي العالم كله مستنيه. العالم مستني يسمعك في المؤتمر الاقتصادي رؤيتك ايه ل50 سنة على الاقل قدام، ناوي تدير الاقتصاد ازاي. أول ما هتحط لهم الأرضية السليمة الجاذبة، وأنا دايما ألخصها في كلمتين، يقولوا المستثمرين يجوا إمتى؟ أقول لهم لما يحسوا بسهولة الدخول وسهولة الخروج. أنا أدخل بسهولة وأخرج بسهولة، من غير ما أخرج بمشاكل ولا أدخل بمشاكل. لما نهيئ هذا المناخ، مصر من أعظم الأماكن اللي ممكن تستثمر فيها. قول لي إيه ما نقدرش نعمله هنا؟ زراعة ولا نصنع عليها، صيد أسماك، معادن، تعدين، صناعة، سياحة. انت عندك 70 نوع سياحة، مش بس الفراعنة. انت عندك اسلامية وقبطية يعني ربنا مدينا خير. انا شايف المعوق الوحيد هي عدم وجود رؤية او رؤية واضحة لتنمية هذه البلد. يعني انا حتى السياحة يا جماعة، السياحة مش هرم ابو الهول، ده احنا عندنا ده النيل، ده تحفة، ده النيل ده جماله. ما انا شفت الدنيا كلها، فين الانهار اللي بالجمال ده؟ القاهرة من أجمل المدن، لكن من زحمتها وسوء إدارتها ما أنتش عارف تشوفها. وأنا سنة 52 دي مش كانت أجمل عاصمة في العالم. طيب كل ده موجود، بس هي عايزة رؤية. ممكن عاوزين نخرج حاجات كتيرة من جوه القاهرة ونسيبها مدينة سياحية جميلة تبقى أحلى من اسطنبول. لازم نشتغل كده، بس عايزة رؤية مختلفة. محتاجة رؤية ولا محتاجة إمكانيات علشان يتم تنفيذ الرؤية دي؟ أبدا، رؤية. الإمكانيات هنفذها معاك المستثمرين. اولا المصريين، اولا عشان احنا عاملين نقول اجانب، لا، لو المستثمر المصري اشتغل الكره الارضيه هتيجي تشتغل معاه. لو المستثمر المصري ما اشتغلش يقول لك اسكان ولاد البلد ما بيشتغلوش فيها، واحنا هنشتغل فيها. فانت محتاج، انت عندك رجال اعمال مصريين ما شاء الله بقوا حتى بيعدوا دلوقتي دوليين. عندنا شركات مصريه بقت تعد متعدده الجنسيات،
وعندك مصادر ثروة لا حصر لها، بس انت عايز مناخ للاستثمار ورؤية جيدة واستقرار. زي ما بقول لحضرتك كده، ادخل بهدوء واخرج بهدوء. ودي ده يوفروا القوانين، يوفروا الرؤية الثاقبة، يوفروا اسلوب التعامل، توفروا قوانين، يوفروا تعاملنا احنا نفسنا، احنا كشعب نتعامل ازاي مع الناس. وبعدين يعني انا هقول لحضرتك حاجة ملاحظة كده، هقولها بصوت عالي، يعني دي موضوع خطير. احنا رسخنا في اذهان ناس كتيرة قوي في المصريين ان اغلب رجال الاعمال ليسوا شرفاء، واغلب الاجانب اللي جايين يحتلونا. طب حضرتك انا هشتغل بمين لو دول ما ينفعوش؟ فدي الاعلام مسؤول عنها الحقيقه. المفروض الاعلام يفهم الناس رجال الاعمال. يبقى انا بشتغل طول عمري في التمويل والاستثمار في البنوك. رجال الاعمال بيتعبوا حضرتك، بيكسبوا لكن بيتعبوا في العالم كله، مش بس في مصر، عشان ما بقاش بتكلم على مصر. عملية انك يبقى عندك مصنع وفي عشرات الالاف من العمال وانت مسؤول عنهم ومسؤول عن مهواهم واجورهم وعلاجهم، عملية مش بسيطة. ولذلك لازم ثقافة دي تتغير. نمرة 2 ثقافة تانية لازم تتغير. نعم. العمل حق، الوظيفة مش حق. يعني ايه يا دكتور؟ يعني انت حضرتك شاب، انت اي عمل شريف من حقك، لكن ما تقوليش وظفيني اصل معايا ماجستير. لا، مش من حقك، لان الوظائف محدده، عددها محدد. انا عندي 7، مش احنا عندنا 7 مليون تقريبا في الحكومه، وعددنا 90 مليون. الحكومه الامريكيه عندها 2.5 مليون بيشتغلوا في الحكومه، وعددهم قد عددنا 5 مرات، وبيقولوا لك بالكتير. والشباب بيتخرج يقول لك وظفوني. ده فكر لازم يتغير. العمل حق، الوظيفه مش حق. فهو يعني لو في فرص للعمل في المجال الخاص او في القطاع الخاص في ناس لا في، بس مش بالعدد اللي موازي ليه. انت حضرتك لا ابدا، كلم اي راجل اعمال يقول لك هات عمال زي ما انت عايز، بس هم مش عايزين يشتغلوا عمال. برضه دي ثقافه غلط. ليه؟ انا ما اجيبش ابني واقعد اصرف عليه وابيع اللي ورايا واللي قدامي وادخله الجامعه واخرجه وبعدين تقول له شغله؟ يبقى عامل كانه ما خدش شهاده. برضه دي عايزه ظبطه، عايزه الناس تغير طريقه تفكيرها. اغنى رجل في العالم ما دخلش الجامعه، بيل جيتس. معروف. واغنى اغنياء العالم ما دخلوش الجامعات. لكن احنا عندنا هنا ثقافه خطيره، وده دور الاعلام. بلاش نهاجم باستمرار رجال الاعمال، نهاجم باستمرار الناس اللي جايه تشتغل معانا من بره. طب ما هنجيب ناس من بره، هنشتغل بمين؟ ده هم عندهم التكنولوجيا. حتى لو عندي الفلوس بالمناسبه، انا عايزه تكنولوجيا. مش كده ولا ايه؟ عايزه ناس تتدرب وتتعلم. عايز الشباب بتاعه يشتغل ويكسب ويعيش، بس انت بتحطه في طريق ما يقدرش يرجع. فهنا محتاج احنا نشتغل على الجزئيه دي الثقافيه. من ضمن كلام حضرتك بتقولي ان لازم في المؤتمر الاقتصادي يتم طرح رؤيه للاقتصاد لمده مثلا 50 سنه. احنا ناويين نعمل ايه؟ يعني اللي ممكن يتبادر للذهن ان المؤتمر مجرد لعرض مجموعه من المشروعات الاستثماريه في مصر ويتقدم لها المستثمرين، مش فكره انه ماذا ستقدم مصر للاقتصاد خلال 50 سنه. لا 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 لا, لا. المؤتمر الناس جايه تسمعك، رؤيتك. ممكن يبقى عندك مجموعه مشروعات تطرحها، ما فيش مانع، لكن هي احنا مش رايحين عفوا محل هتحط لي المشروعات هختار منهم. لا، انا عاوز اشوف سياسه نقديه واضحه. انت بتستهدف ايه؟ التضخم ولا سعر العمله؟ والرئيس كان واضح في دافوس وقال لهم بنستهدف التضخم. عايز سياسه ماليه واضحه، هتحاسبهم ضرائبيا ازاي 50 سنه قدام. عايز قوانين استثمار واضحه، هيشتغلوا معاك ازاي؟ عاوز يعرف هيخش ازاي، ولما حد يخرج هخرج ازاي، اللي بيسموها ايزي انتري ايزي اكزيت. كل دي حاجات اساسيه. عاوز اشوف مناخ اللي عندك شكله ايه، الامن، الاستقرار. على فكره في نقطه من اخطر ما يمكن احنا ما بنتكلمش عنها كتير، الاستقرار الاجتماعي. لذلك انا بسعد لما بلاقي بعض الناس بتتكلم من المسؤولين يقول لك احنا مركزين دلوقتي على المشروعات المتوسطه والصغيره، لان هي دي اللي تعمل الاستقرار الاجتماعي، متناهيه الصغر، عشان المراه المهوله. لازم ال3 دول يبقوا باينين قدامهم، احنا هنشتغل على دول عشان هم يطمنوا ان الشعب هيبقى مستقر. انا بكرر باستمرار، الثوره لما قامت كان عندنا نمو وكان عندنا امن، بس ما كانش فيه استقرار اجتماعي. فقامت الثوره. لذلك بقول لك عيش، حريه، عداله اجتماعيه، كرامه انسانيه.
الجزء ده لازم يتوضح في المؤتمر. احنا هنعمل ايه دي؟ طب هنعمل ايه في الامن؟ طب هنعمل ايه على الحدود؟ طب احنا رايحين فين بعد 50 سنه؟ عايزين نعمل ايه بمصر؟ وجهه نظرنا ايه؟ لان انا لما باجي اعمل صناعه عايزه ابني مصانع، انا مش بقعد 5 سنين وامشي، ومش هاخد المصنع على كتفي وانا خارجه، انا بقعد معاك 50 سنه، خاصة في الصناعات الثقيلة طبعا. كمان عايز اشوف ليه لما بكرر باستمرار سهوله الخروج. افترض ان انا عايز اطرح اسهمي في البورصه، عايز اخرج سهل. يبقى ايه القوانين اللي بتحكم سوق راس المال؟ وايه القوانين اللي يعني الحاجات اللي هي انا لو مستثمره وحاجه اقعد في البلد دي، انا عاوزه بلدكم جميله، عايزه اعيش معاكم انتوا ناس طيبين والشعب المصري عظيم الحقيقه. انا لسه كنا بنتكلم قبل الحلقه، الناس كانت عايشه هنا زمان، الاوروبيين كانوا عايشين في مصر. اخويا كانوا بيستثمروا وعندهم مصانع وعندهم مطاعم وفنادق، فهم عايزين يقعدوا معاك بس عايزين يخشوا بسهوله، وانا لما احب اخرج اعرف اخرج. ما يبقاش في وده مش متوفر في القوانين الحاليه. قانون الاستثمار هنشوف بقى ما يطلع الحالي يعني اللي هو لا الحالي لا، هم بيقولوا بيعدلوا فيه لانه كانت طلعت نسخه الحقيقه برضه كان فيها ملاحظات كثيره، فقالوا بيشوفوه في شكل نهائي. والبورصه مهمه جدا لان انا سهوله الخروج اني استطيع اني اطرح اسهمي في البورصه. انا عايز اخرج، انا بمتلك مشروع عايز اطرح اسهم في البورصه، عايز اطرح 30% الاول، بعدين عايز اطرح 20، فانا عايز ابيعها، لازم تبقى سهل. مش علشان انا عاوز اخرج اي سبب، جايز انا والله عندي ولادي عايشين بره، انا اجنبيه مش عاوزين يجوا مصر، عاوزين ثروتهم اللي في، انا مت ولادي عاوزين يورثوا ويبيعوا اسهمهم، يعني لازم سهوله الدخول سهوله الخروج. هنا بقى دي كمان السياسه النقديه، انا هعمل ايه في الدولار؟ مفاجآت لا. ولذلك انا دايما اقول السياسات النقديه لا تدار بالمفاجآت ولا بالصدمات. انت تقول ناوي تعمل ايه؟ عاوز تخفض من قيمه الجنيه تخفض اليومين دول، مفيش مانع. لا عايز تخفض خفض كمان براحتك، انت حر، لكن ما تفاجئنيش بعد ما ادخل وتخفض. بس وارد تغير العمله يعني ده شيء لا تخفيض قيمه العمله زي ما الديفالويشن كده، انت شايف انك هتخفض قيمه عملتك 20% مثلا، الكلام ده كله يبقى واضح، لان انا لما هخش بعمله اجنبيه، ولما هرجع فلوسي بره هرجعها بعمله اجنبيه، فما تفاجئنيش. خدت السياسه النقديه مهمه قوي قوي. والسياسه الماليه هتحاسبني ضرائبين ازاي؟ قول النسبه اللي انت عايزها، بس لان الدستور بيقول انه الضرائب هتبقى تصاعديه. يعني انا داخله تقول هتحاسبني ازاي؟ ايا كان امريكا اكتر واحده بتاخد ضرائب، مش غلط بس واضحه، عشان كده قلت لحضرتك الرؤيه تبقى واضحه، الكلام واضح ان احنا هنمشي بالطريقه دي. نتمنى ان شاء الله تتضح ان شاء الله قريبا وسريعا. دكتوره كاسانت فهمي، استاذ الاقتصاد بالجامعه الفرنسيه والخبيره المصرفيه، شكرا جزيلا. انا اللي متشكره يا فندم. شكرا لكم اعزائي المشاهدين، غدا حلقه جديده واتجاهات، فالى اللقاء.